السلام عليكم، معكم كريمة أم رحاب. اليوم إن شاء الله غنشارك معكم فطور صحي ساهل وفيه فيتامينات عدة. غادي ناخد كاس ديال الشوفان يكون غليظ، غنديرو في واحد الكاسرول، نضيف معاه واحد المعلقة ديال الزبيب، تفاحة اللي غادي نحكها، وكاس ونص ديال الحليب. غنوضع الكل فوق النار، النار كتكون مهيله مع التحريك المستمر حتى كيطيب ليا داك الشوفان. مباشرة من بعد ما كيطيب كنضيف له واحد راس المعلقة ديال القرفه اللي كتبقى اختيارية، ولكن راها كتجي لذيذة وكتواتى مع الزبيب والتفاح. غنحرك مزيان ونكب كلشي في واحد الاناء ديال التقديم. هنايا ممكن تزينوا باش ما بغيتو او تقدموه غير بحال هكا. انايا ضفت له الموز، التفاح، الفواكه الجافه. بصراحة كيجي لذيذ، جا رائع، وحتى الوليدات استعملتو لهم المدرسة في بواطات كيكونوا مسدودين ديال الزاج. وها هو واجد فطور صحي رائع. في الاخير غادي نضيف له شوية ديال العسل وبالصحه والراحة. ما تنساوش منين تجربوه تشاركوا معايا التطبيقات ديالكم في الانستغرام شهيوات ام رحاب. جا لذيذ، اكيد نهار غادي تجربوه غادي توليو معتمدينه في الفطور ديالكم. شكرا لكم على الوفاء ديالكم، شكرا على التعاليق الزوينة ديالكم. تلقاو فيديو اخر، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.